بروكلي لودي مقصوصة مرتين. بعد القص هاي القصة الأولى، بعد القص 3 حبات قابلات للتسويق زي ما شاء الله. كل الحقل تقريبا نفس الشيء. هاي القصة الأولى، وهاي القصة الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة.